إذا بدك تسمع برجك كل يوم كل يوم تعرف بالتفاصيل شو لازم تعمل وشو ما لازم تعمل، اشترك بال application. الاشتراك بكتير قليل، بس كل يوم بتوعى أنا وعم بخبرك شو رح يصير. وإذا اشتركت لسنة كاملة لازم تكون بين الرابحين، رح تربح اتصال معي مجانا بخبرك عن حياتك بالإجمال وشو منتظرك وشو هي أحسن الأشياء لإلك حسب تاريخ ميلادك، مش بس حسب برجك.